تخيل لو كنت عايش في حي محكوم بواسطة مجموعة من الفتوات أو عصابة اسمها عصابة القط الأسود، وكلهم بيلبسوا زي بعض وشايلين سلاح المفروض ان هم بيحموا بيه المنطقة من اي خطر سواء من بره او من جوه، وبيفرضوا الامن والاستقرار. الفتوات دول او البلطجية دول ليهم اعراف معينة بيمشوا عليها، وبيجازوا اي حد يمشي عكسها ويخالفها. وفي نفس الوقت ده واحد صاحبك عايش في الحي اللي جنبك، الحي ده بقى مفيهوش بلطجية، بس اللي بيحافظ فيه على الامن والاستقرار هي الشرطة. ايه بقى الفرق بين الشرطة والفتوات؟ الاتنين في المثال بتاعنا بيلبسوا لبس موحد وماسكين سلاح، الاتنين بيفرضوا عليك حاجات معينة، والاتنين بيعاقبوا اي حد يخرج على اللي شايفينه صح. ايه الفرق بينهم؟ ايه الفرق بين البلطجية والفتوات والشرطة؟ الفرق بين البلطجية والشرطة ببساطة ان الفتوات بيطبقوا قانونهم واعرافهم اللي ممكن تمشي معاك او ما تمشيش، وممكن تتغير حسب المزاج، في حين ان الشرطة تعتبر نظريا طرف محايد لانها بتطبق قانون موضوع بواسطة ناس تانية، برلمان، والبرلمان واعضائه ملهمش اي مصلحة مع اي طرف من الطرفين وما يعرفكمش شخصيا. يعني الطرف بقى اللي حط القانون اللي هو البرلمان مفروض برضو نظريا انت اللي انتخبته عشان يحط قوانين انت عايزها، وده اللي بيدي برضو نظريا الشرطة شرعية ممارسة السلطة عليك. ودول بقى مع بعض كده ممكن نسميهم الفصل بين السلطات. السلطات الثلاثة؟ لا ما اعرفش. ايه السلطات الثلاثة؟ مجلس الشورى، مجلس الشعب، مجلس المحل. خلي بالك دي اسمها شرعية ممارسة السلطة، اللي هي غير شرعية الوصول والاستمرار في السلطة بتاعت الحلقة ال14. خلينا بقى ناخدها واحدة واحدة. الفرق بين اي بلطجي او فتوة وضابط شرطة مش ازاي، ولا ان دول اتخرجوا من كلية شرطة ودول لا، ولا ان دول بيدوروا على الخير ودول لا، ولا ان ده اسمه احمد بيه وده اسمه علي علوك. الفرق الاساسي بين ده وبين ده هو تطبيق القانون المحطوط من ناس تانية. اللي يفرق بين حكم الشرطة المنظم وحكم الفتوات الاشبه بالغابة هو الفصل بين السلطات، لان البلطجي او الفتوة بينفذ القانون اللي هو مشرعه، شوية اعراف غير ثابتة وحسب الحالة وحسب انت لو شخصية مهمة في الحي او لا، وفي مشكلة شخصية معاك او لا. اما في حالة الشرطة نظريا على الاقل هو بيطبق قانون، ومش اي قانون، لا ده قانون مش هو اللي حطه اصلا عشان ما يكونش هو الخصم والحكم والجلاد في نفس الوقت. وهي دي اصل فكرة الفصل بين السلطات. في ناس طبعا كتير اتكلمت عن فكرة الفصل بين السلطات دي، بس اول ما بنقول الفصل بين السلطات بيجي اسم الفرنساوي مونتسكيو. المبدأ في حد ذاته مش جديد قوي يعني، فمن اقدم العصور. مش لازم يكون الحاكم هو كل حاجة، كان في اوقات كتير في قانون سماوي او ارضي او حتى اعراف في القبيلة ما ينفعش حتى الحاكم بتاع القبيلة او زعيم القبيلة يكسرها، او محتاج مجهود كبير عشان يعرف يكسر اعراف القبيلة. طبعا مع التطور الحكاية بقت اعقد، فلازم في حدود واضحة عشان ما تبقاش انت الخصم والحكم وكل حاجة يعني. وكمان موضوع الانتخابات والديمقراطية وارتفاع قيمة الفرد في القرون الأخيرة سياسيا، وعشان نظبط القوانين والقضاء في الديمقراطية ايه علاقتها بالقضاء؟ خليني اسألك سؤال، ينفع القاضي في المحكمة يحكم عليك بناء على رأي الأغلبية من الناس؟ ولو عشان لو حكم حكم مش على هوى الأغلبية هيشيلوه من مكانه، دي حضرتك تبقى مصيبة. الأشخاص المحبوبين يعني مفيش قاضي هيعرف يحكم عليهم حكم بأي حاجة حتى لو قتلوا 1000 شخص، وعشان كده مفيش انتخابات في القضاء. طيب ماشي، كل قاضي بقى هيحكم أي حكم هو شايفه من دماغه؟ لا ما ينفعش برضه، لأن القضاء ما بيكونش هو اللي بيحط القوانين عشان ما يمشيهاش بمزاجه ويبقى فيه مشكلة شخصية. طب القوانين دي واصلا فكرة ان ده صح وده غلط، ده اجرامي وده مش اجرامي، ده نعديه وده نحاسب عليه، دي بقى بتاعتنا احنا كمواطنين ونقررها احنا كمواطنين، وعشان كده لازم نشارك في وضعها او اختيار اللي هيحطها. طب بقى مين اللي هينفذ الكلام بتاع القضاء والبرلمان ويراجع عليه؟ حد ينفذه. من هنا جت فكرة السلطات الثلاث: تشريعية تحط قوانين، منتخبة من الشعب وبتمثله، تنفيذية بتنفذ الكلام ده وتكون برضو منتخبة عشان المتابعة، وهيئة ثالثة قضائية مش منتخبة. انا دلوقتي معجب بالحاكم اللي بيحكم دلوقتي، وانتم مضيعين وقته
والفساد اللي موجود بقى الراجل ما صدقنا الراجل عارف يشتغل، هتقرفونا بقى بالكلام ده وتعطلوا الراجل كل شويه. ما اصل الفصل بين السلطات ده بيعطل الحاكم. هو يا جدع مش كان في انتخابات والراجل نجح في الانتخابات، عايزين ايه بقى؟ الحقيقه في نقطتين مهمين جدا. النقطه الاولى ان ابو الاستبداد هو الثقه الكامله في شخص واحد حتى لو جه باختيار الشعب. تعبير الراجل ده توماس جيفرسون. يعني مهما كان الديكتاتور المنتخب ده محبوب ومرغوب في وجوده من الشعب، لازم نعمل فصل بين السلطات ونحد بين سلطاته. الفصل بين السلطات ده بقى معمول عشان يعطل الحاكم ويبطئه. ايوه فعلا، حتى لو كان قراره صح او غلط. هو عامل كده زي يافطة الالتزام بالسرعات المحددة، زي الرادار. صحيح انت ممكن تمشي بالعربية اسرع من السرعة المحددة، بس الامان بيحتم عليك تلتزم بالسرعة، لان عواقب الحوادث بتكون كبيرة لما تكون السرعة اعلى. فايوه الفصل بين السلطات بيخلي الحاكم والقرارات الكويسة كمان بطيئة. ايوه واحنا عارفين كده، بس اكيد في منطقتنا محتاجين الموضوع ده، لان الحكام بتوعنا قراراتهم في اوقات كتيرة بتخرب بيتنا، فخلينا نبطأ كله، يمكن نعرف على الاقل نوقف الكوارث اللي بيعملوها. النقطة التانية وده بقى الاهم في منطقتنا الجميلة، الفصل بين السلطات هو الضامن الوحيد لاستقرار البلد. عندك دول كتير شفناها اول ما الحاكم الاوحد مات بقى كلها حصلت مشاكل ضخمة جدا. يعني الحاكم الاوحد ده حتى لو كان كويس فهو في الاول وفي الاخر بشر، ممكن يتعب ويموت. هو في رئيس بيموت يا باشا؟ يبقى لازم يكون في الحكم اكتر من كيان مستقل ومتماسك، بحيث لو اي طرف من الاطراف الحاكمة دي وقعت باقي الاطراف تفضل متماسكة، وتفضل دايرة الحكم شغالة لحين ضبط الاعوجاج ده. وبالتالي عشان نعمل استقرار في البلد ما بيكونش اننا نسقط على القمع او نشجع الحاكم، لا، منع تكوين شخصية الحاكم الفرعون اللي وجوده مربوط بالدولة والدولة مربوطة بوجوده. الفكرة دي اصلا بنضعفها بالفصل بين السلطات. فنعم للاستقرار بتكون نعم للفصل بين السلطات، مش نعم لاستمرار الحاكم ده. طبعا اول سؤال او سخريه هتجيلك من لما نتكلم على الفصل بين السلطات في بلدنا، يقول لك يعني الدستور عندنا بيقول كده اصلا، ومفيش فايده. واديك شفت لما الحكام بتوعنا بيكونوا تحت ضغط بياخدونا لنقاش فارغ عن النظام البرلماني احسن ولا النظام الرئاسي احسن، قايمه ولا فردي في الانتخابات، طول مده الحكم ولا تقصيره، و هقول لك حاجه، ما تفكك منهم، لان ما ينفعش تختار شكل والوان العفش والمفروشات في البيت والستاير والسجاجيد وانت اصلا ما عندكش بيت. كل ده بيجي بعدين، ولو ما عندكش ملوش اي لازمه. زي كده اللي عنده سرير بس السرير في الشارع، لان الدستور في بلادنا الجميله ممكن الحاكم ينتهكه صبح وبالليل ومفيش اي حاجه بتحصل. فمش مهم حاليا يكون الدستور مكتوب كويس، مش ده الاولويه في المرحله دي، ولا كمان نوع نظام الحكم الرئاسي ولا برلماني ولا ملكي، مش مهم، لان دي فروق صغيره بناء على تاريخ وثقافه كل بلد. الدول الديمقراطيه مش ده الاساس، وتطبيق الفصل بين السلطات ده نفسه له اكتر من طريقه. الخلاصه ركز في الاساس، هو ازاي نعمل فصل بين السلطات على الارض في الواقع، لان اللي عندنا في بلدنا ده بيقولوا عليه حكم بالقانون مش حكم القانون. هو حرف واحد بس فرق كبير قوي. يعني انا هستخدم القانون لما اعوز، بس مش القانون هو اللي بيحكم، انا هستخدم القانون عشان احكم بيه. طب ازاي بقى يكون عندنا فصل بين السلطات بجد في بلدنا؟ عشان نعمل كده اول خطوة لازم نعرف هم بيضيعوا استقلال القضاء عندنا ازاي. يعني زي ما عملنا مع الاعلام، لما نفهم هم بيعملوا الحاجة دي ازاي نعرف بعد كده نعرف نشوف الخطوة الجاية. السؤال هنا، هل احنا عندنا قضاء مستقل؟ الاجابة ببساطة لا، احنا بس عندنا قضاة مستقلين، المنظومة نفسها مش مستقلة بالضرورة، وده كفاية لأي نظام إنه يبوظ المنظومة نفسها. ومش لازم يركز مع كل قاضي ويقول إن كل القضاة فاسدين، مش أساسي. وده بقى التكنيك والحرفنة اللي بتتعمل في بلداننا الجميلة من المحيط للخليج، بس طبعا بتتعمل باختلاف درجات الشدة والسوء. يعني هل من العدالة أن نعاقب متهم على جريمة نحن نرتكبها جميعا؟ أنا لن أتكلم عن الحكومة. بقول لك ايه، اصطبح وقول يا الصبح. سيادة الرئيس أنا بقول لن أتكلم عن الحكومة.
فالحكومة عندنا حسن. سيادة الرئيس، أرجو من عدالتكم أن تسمح لي أن أنا أكمل مرافعتي. اتفضل اتفضل يا حسن. فنمرة واحد، تلاقي قانون بيتشرع والمحكمة بتدي حكم حسب الورق اللي قدامها، كله تمام، بس العبرة في التنفيذ. يعني هتعمل ايه بقى بحكم على الورق بس؟ مفيش آلية او تحرك من الهيئات التنفيذية تجاهه، فالبوليس هينفذ الاحكام دي مش هينفذ الاحكام دي، يعني ينفذها على مزاجه. تاني حاجة، الأنظمة السياسية بتتحكم في توزيع القضاء على المحاكم والقضايا. يعني سهل أسند قضية معينة لقاضي أو دايرة معينة، أنا عارف إن ليه نفس توجهات النظام السياسية أو مستني من النظام خدمة بعدين زي ما هنشوف في العنصر الخامس، فعلى الأقل القاضي ده هيكون خفيف على النظام في القضايا اللي ليها أبعاد سياسية، بس غير كده خليه مستقل عادي ويحكم باللي هو شايفه، مش مشكلة. الحاجة الثالثة، المحاكم الخاصة زي المحاكم العسكرية ومحاكم أمن الدولة، فبيكون القاضي مثلا ضابط جيش، أو القوانين موجودة في حلها حالات خاصة أو إجراءات مختلفة عن المحاكم العادية. وطبعا مش محتاج أقول لك إن كل ده بيتقال إحنا لازم نعمل كده يا جماعة عشان نسرع إجراءات التقاضي عشان الاستقرار ومحاربة الإرهاب والسرعة وهكذا. وطبعا يعني أنا وأنت عارفين إن الأحكام اللي بالمنظر دي ولا بتعمل عدالة ولا بتعمل استقرار. نمرة 4، كفاءة الجهاز القضائي نفسه. الأحكام اللي بتاخد سنين 10-15 سنة، وده على فكرة مش لازم يكون عشان فساد القضاء، ده جزء من كفاءة مؤسسات الدولة اللي اتكلمنا عنها في الحلقة 18. يعني جرب انت كده وارفع قضية على حد، اي حد حتى لو كان جارك، مش لازم يعني يكون حد واصل، وهتسمع الناس بتقول لك ايه. يعني هتسمع اللي بيقول لك المحاكم دي حبالها طويلة، وبالتالي الناس اللي على الارض في حياتها اليومية بتحاول تفكها من القضاء عشان البطء في اجراءات التقاضي. وطبعا لو الموضوع له ابعاد سياسية، الانظمة كلها عندنا بتلعب اللعبة دي مع رقم واحد اللي قلنا عليه فوق، تقعد تأجل سنين طويلة أو تحرك قضية بسرعة وتطلعها من الدرج، ولو جه الحكم ساعة التنفيذ يعني مش هننفذ زي ما قلنا في رقم واحد. نمرة 5، رشوة القضاة. وهنا الرشوة مش المقصود بيها المعنى الفج المعروف للرشوة، لا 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 خالص، هي رشوة شيك، بمعنى هي يعني اطعم الفم يستحي العين يعني زي ما بيقولوا، وهي بتكون على هيئة انتدابات وتعيينات خارج السلك القضائي. يعني ممكن يجيبوه مستشار يمسك شؤون قانونية لشركة بترول، أو يعمل له انتداب في شركة ملك الدولة، أو يعمل له إعانة بره لفترة معينة، أو بعد المعاش يعملوا محافظ أو وظيفة كده حلوة. وكل ده النظام بيتحكم فيه. طبعا الفكرة إن النظام بيوصل لعموم القضاة كلهم رضاء النظام عليك بيكون ده جزاؤه، وعدم رضائه بيكون جزاؤه حاجة تانية. نمرة 6، الأنظمة دايما بتشكل بنفسها هيئات قضائية للمحاسبة ومتابعة الميزانية بتاعت الأنظمة القضائية. يعني وجود هيئة لمتابعة القضاة ولميزانيتهم، وده طبعا شيء موجود في كل دول العالم، بس عندنا الحكومات لازم تتحكم في الجهاز ده او الهيئه دي، فالحكومه بطريقه غير مباشره بتعاقب اللي على مزاجها او توزع الميزانيه بشكل يعجبها. نمره 7 بقى، لو الدوله متحكمه في البرلمان بتزوير الانتخابات، فيعني هيظبطوا القوانين، فلما توصل للقاضي القوانين مكتوبه بشكل مطاط او مفيش قوانين بتجرم اللي احنا مش عايزين. فمن حاجه بقى واخر حاجه، هو ايه اللي بيخلي القضيه اصلا توصل للقضاء؟ ايه اللي بيخلي الحاجه اصلا توصل للقاضي؟ لازم يكون في شرطه وبوليس اللي هم يمسكوا الحدوته ويوصلوها للقاضي، وده هم اصلا من مفاتيح السلطه زي ما شرحنا في الحلقه دي. ايه ده؟ كل ده الانظمه بتعمله عشان تخلي عندنا منظومه قضاء مش مستقل، وبالتالي الفصل بين السلطات يكون مش موجود على الارض. لا مش بس كده، عشان يعرفوا يزوروا انتخابات ويتحكموا في مين يتغنى ومين ما يتغناش، ويعملوا فساد منهجي متحكم فيه شكلها كده حلقه مفرغه حضرتك. انت عمال تقول لي في الحلقه ال 12 عشان يكون عندنا انتخابات محترمه شويه لازم يكون في قضاء وفصل بين السلطات. ماشي. الحلقه ال 15 بتقول لي عشان مفاتيح السلطه او الحدوته دي لازم يكون عندنا انه استقلال قضاء. في الحلقه ال 18 تقول لي النمو الاقتصادي لازمه برضه استقلال قضاء. وفي الحلقه دي بقى بتقول لي بيستخدموا كل ده وكل الالاعيب دي فعلا، وده المقصود ان احنا نعمل كده لان هي حلقه وده مصدر قوتها. الله يخرب بيت اهلك. طب اعمل لك ايه؟ اعمل لك ايه طيب؟ يعني نعمل ايه دلوقتي؟ أرجوك ما ينفعش تقول لي أن أنا هقضي على الاستبداد في بلدنا لو بس عملت استقلال قضاء.
او لو بس عملت اعلام حر، او لو بس عملت انتخابات حرة، او لو بس وصلت الحاكم الحلو ده بتاعنا في السلطة. لو ركزت في اي واحدة من دول بس، فيا اما مش هتعرف توصل لها اصلا، ولو وصلت لها مش هتعرف تستمر فيها، لان حضرتك هي حلقة ومنظومة مع بعضها فيها عناصر كتير. فمن الطبيعي ان انت تفقد الامل وتقول مفيش فايدة. لو كنت انت فاكر ان وصول مرشحك للحكم كفاية عشان يحصل تغيير، او وجود اعلام حر لوحده كفاية، تبقى غلطان. لو انت شايف ان سقوط الحاكم الحالي وتبديله لوحده ده كفاية، برضه انت غلطان. للأسف الشديد هي عملية طويلة وشاقة، والاستبداد بينتهي لما أدوات الاستبداد كلها أو غالبيتها ما تكونش متاحة أصلا. فلو أنا حاكم عايز استبد مش هقدر، عشان تاني وتالت ورابع مفيش سياسي كويس وابن حلال وسياسي شرير ووحش، لكن في سياسي ما عندوش القدرة انه يستبد. حلقة الاستبداد بتاعته مكسورة، ومفيش نظام استبدادي بيسقط وبنتحول للديمقراطية عشان اصل المعارضة كسبت الانتخابات، او الناس نزلت عملت ثورة، او بقى عندهم استقلال قضاء، او طلع لهم محطة اخبار كويسة. كل دي حاجات اللي بتكون لحظة اللي بتطلع في الاخبار بتكون قمة الهرم اللي تحتيه معاناة وتعب ومجهود ضخم، فقصقصت وتحجيم وتحييد قدرات الاستبداد والمستبد في بلدك. اصل الاستبداد والمستبدين دول في بلدنا حاجه جامده قوي يعني. بتعبير جين شارب، لما تحب تهزم مايك تايسون بطل الملاكمه ما تروحش تلعب معاه ماتش ملاكمه حضرتك، انت بتروح تلعب معاه ماتش شطرنج طويل. مش بس كده، انت بتشوف مصادر قوته وارتكازه وتفككهم واحده واحده. الاستبداد في بلدنا مستقر وضارب في أعماق الأنظمة عندنا، من المحيط للخليج باختلاف درجاته يعني، وهيسقط لما تقصقص له الحاجات اللي بيرتكز عليها وتضعفها واحدة واحدة، ومعركة ورا معركة. فأرجوك ما تضيعش وقتك في مهاجمة أي حد ضد النظام، لأنه بيركز ويهاجم حتة في المنظومة أنت مش شايفها مهمة أو مش وقتها أو فيها تنازلات. ضيعش وقتك. طول ما بيعمل حاجة بيفكك بيها أعمدة الاستبداد سيبه يشتغل. للأسف في منطقتنا واقعين في مزنق ومحدش عايزك تقضي على الاستبداد، وبنحارب معركتنا لوحدنا كسكان هذه المنطقة، ومعركتنا أشد من المعارك اللي حاربتها مثلا أوروبا عشان تاخد ديمقراطية، لأن مش بس بنحارب مستبد داخلي، لا ده احنا محشورين بين مطرقة الاستبداد وسندان التدخل الخارجي سواء من بره أو من حكام الدول العربية اللي حواليه. فواحنا بنكسر الحلقة دي بتاعت الاستبداد، في اللي مات واللي اتسجن واللي اتعذب وهو بيدور على التغيير. ده ما يخلكش تفقد الامل وتقول ده زي اللي ولع شمعة لناس عامية. لا حضرتك، ده هو كأنه شمعة حرقت حتة في حلقة الاستبداد عشان تنور لك الحتة اللي بعدها. فكر كده وقول لنا في بلدك، تعتقد هناخد وقت قد ايه عقبال ما نقضي على الاستبداد ونكسر الحلقة؟ وانت بتفكر حاول تدور على اللي حصل في امريكا الجنوبية، وحاول تربط المعاناة والوقت اللي اتاخد عشان يمسكوا بس اول طريق مش اكتر. ومش هدفنا ان احنا نقول لك ان احنا تمشي 1 2 3، احنا بنحاول نفكر ازاي الشعوب بتغير وضعها اذا كان ممكن يعني. بس وانت بتفكر ما تنساش تعمل لنا شير ولايك وسبسكرايب، وتدوس على الجرس لو انت على اليوتيوب عشان يجي لك اشعارات بالحلقات الجديده. اما لو انت على الفيسبوك ما تنساش تعمل لنا شير ولايك ومنشن لاصحابك. اشوفكم الحلقه الجايه.